السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله جايبة لكم فكرة جديدة لاستخدام بقايا الخيوط نكون منها مفرش للسرير أو بطانية للبيبي، وممكن كمان ملابس، شال مستطيل، كوفية، طاقية، تكوني منها شنطة، تكوني منها بلوزة، كارديجان، أي حاجة إحنا حابين. أتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما قلنا مع بعض بنستخدم بقايا الخيوط، لكن بيكون معايا لون بيربط لي كل الوحدات اللي هي الالوان المختلفة دي، بتكون هي قاعدة المفرش او البطانية بنستخدمها لتكوين البطانية بتاعتنا، بيكون لون موحد. لكن كل المربعات الصغيرة اللي احنا هنشغل منها دلوقتي بتكون كل واحد فيهم ان شاء الله حتى بلون او بمجموعة الوان انت بتختاريها وبترتبيها زي ما انت عاوزة. بسم الله الرحمن الرحيم. ده زي ما احنا شايفين مربع جراني مكون من سطر واحد بس، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، لغاية ما بكون الأربع مجموعات والأربع زوايا. بسم الله الرحمن الرحيم. بشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. شرط في مربعنا النهاردة أو فكرتنا النهاردة إن كل الخيوط تكون سمك واحد مع حجم إبرة واحد. يعني ما ينفعش أشتغل بخيط سميك مع خيط رفيع مع خيط متوسط، لا، الحكاية هتبوظ منك ومش هتتظبط. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بسيب مسافة من الخيط وابتدي على 2 من الأصابع أكون دائرة سحرية. بلف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للامام، بجيب الخيط عكس بعضه، يعني مش جنب بعضه، لا عكس بعض بشكل حرف الاكس، وارجع تاني للخلف. هلف في ايدي الناحية التانية. هنا تكون عندي حلقتين، بننزل من تحت الحلقة الاولى نسحب الحلقة التانية من تحتها وبلف ايدي واحدة واحدة بخرج الخيط من على ايدي. هتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بتحافظ عليه يقفلك الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة نبتدي نرفعه على ايدينا ونشتغل. اول حاجه ببتدي اعملها قبل ما اشتغل اقفل الدائره السحريه. معايا على الابره حلقه، بسم الله الرحمن الرحيم، بلف الخيط واخرج منها. السلسله اللي قفلت بيها بتكون جزء من ارتفاعي للغرزه الاولى، وهي غرزه عمود بلفه بيكون ارتفاعها 3 سلسله، يعني بقيلي على السلسله دي كمان 2، 1 2. خيط البدايه شديه شويه، ضيقي مركز او سنتر الدائره عشان تعرفي تشتغلي ايه من غير ما يكون الشغل مشدود معاكي. ببتدي ادخل، انا بعتبر الثلاث سلاسل دول عمود بلفه وبيكون اول عمود عندي من اول مجموعه. طيب ببتدي اكون عليه كمان 2 عمود بلفه، بيكون معايا الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هسحب من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين، يبقى كده عمود 2 3، باخد سلسلتين مسافة 1 2، وارجع تاني 3 عمود 1 2 3، سلسلتين كمان 3 عمود 1 2 3، سلسلتين 1 2، وكده فاضل لي كده مجموعة 2 3، فاضل لي كمان مجموعة 3 عمود 1 2 3. خيط البداية اهو، شديه بقى خالص، اقفلي مركز او سنتر الدائرة زي ما انت عاوزة. خدي سلسلتين الزاوية الأخيرة، وبعد كده روحي لتالت سلسلة ارتفاع، هنبتدي نقفل فوقيها بغرزة منزلقة. نضيف معانا كمان خيط البداية ونسحب الخيط ونخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. كده خلاص كونت المربع بتاعي. ابتدي أسحب بقى الخيط، أسيب مسافة من الخيط مش كبيرة وابتدي أقص، وبكده بكون خلصت اللون ده. دلوقتي بسحب الخيط بالشكل ده وهاجي هنا من الخلف من تحت الغرزة التانية، ببتدي اسحب بس الخيط ده لجوه للداخل، ومن تحت الغرز ببتدي ادخل تحت الاعمدة او داخل الاعمدة، اسحب الخيوط دي عندي في الداخل من هنا وارجع بردك في الاعمدة التانية. بقدر الامكان انا بحاول ان انا اخفيها واسحبها تحت الشغل بحيث ان هي ايه ما تفكش وما تضايقنيش. خلاص لما بحس ان انا خلاص اشتغلت عليها كفاية، ابتدي بقى اقص الزيادة. الخيوط دي بنحشي بيها العرايس الاميجرومي، ما نرميهاش، يعني هي كده كده زيها زي الفايبر. كده بيكون عندي خلاص المربع اكتمل. طيب بنبتدي الخطوة اللي هي طبعا التانية، انك بتبتدي بقى تجيبي اللون اللي هتشغلي بيه قاعدة البطانية او المفرش او القطعة اللي بتشغليها ايا كانت.
بتسيبي مسافة وتلف الخيط حلقة على الهوا زي ما احنا شايفين. بندخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، بكون عقدة بداية. هبتدي نرتب الوحدات زي ما احنا حابين يا بنات. تمام، الترتيبة دي هسيبها ليكم انتوا، لكن الفكرة عامة انا بشرحها هي شخصيا. هبتدي عند السلسلتين، بنزل انا كده معايا على الابرة حلقة، بنزل عند سلسلتين، اسحب الخيط واخرج من تحتها، معايا كده على الابرة حلقتين، بسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو زي ما احنا شايفين. هاخد 1 2 3 سلسلة، نخليهم 4 سلسلة عشان بس المسافة تكون مرتاحة، واروح هنا عند الزاوية التانية وادخل من تحت السلسلتين، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هسحب بغرزة حشو. طيب انا محتاجة امسك اخد عمود تاني من الاعمدة، هعمل ايه؟ سلسلتين مسافة، وابتدي اجيب عمود تاني، ناخد ده ماشي لونه، نبتدي ندخل تحت السلسلتين، نشغل غرزة حشو 4 سلسلة، 1 2 3 4، وحشو تحت السلسلتين. طيب محتاجة كمان اعمل كمان مربع، 1 2، ونيجي هنا من تحت السلسلتين اللي بعدهم بدخل اشغل غرزة حشو، وطبعا بتكملي بقى السطر بتاعك او الخط بتاعك كله لغاية ما توصلي العرض او طول البطانية على حسب. لو حابة ان الشكل بتاعنا يكون الخطوط دي بالطول، يعني بشكل طولي، هتشتغلي الطول الاول للبطانية بعدد المربعات بقى اللي بتشغليها. تشغلي بقى ان شاء الله 2000 3000 مربع زي ما هيجي معاكي، ربنا يقويكي ويعينك. بعد كده بتبتدي تشبكي بقى الخطوط دي في بعضها. طيب لو انا عايزاها بالعرض، هبتدي اشتغل عرض المفرش، وبعد كده ابتدي اعمل خطوط خطوط خطوط، وبعد كده اشبك الخطوط دي في بعضها زي ما هنشوف دلوقتي. 1 2 3 4، وهنروح للمكان ده ونشغل غرزة حشو في الزاوية. طيب انا خلصت كده الخط بتاعي، انا بشغل معاكم بس على 3 قطع، لكن انتوا بالنسبة لكم طبعا بتشغلوا لغاية ما تخلصوا الطول او العرض زي ما اتفقنا مع بعض. طيب محتاجة امشي للجهة دي عشان اخد الخط ده، الجهة اللي هي طبعا اليسرى ليا. 1 2 3 4، هروح فوق الزاوية اللي هنا اشتغل حشو، وانا كده عملت ايه؟ جانب اشتغل عليه من هنا. 1 2 3 4، هروح بقى للزاوية اللي هنا اشغل غرزة حشو. طيب انا من المربع ده للمربع ده بناخد كام سلسلة؟ بناخد سلسلتين مسافة، 1 2، واروح للمربع اللي بعده في الزاوية الاولى حشو 4 سلاسل، 1 2 3 4، هروح للزاوية التانية حشو. طيب محتاجة انتقل او اتنقل لمربع تاني، سلسلتين مسافة، وهروح للمربع التالت اهو في الزاوية الاولى حشو 1 2 3 4، ونروح للزاوية التانية حشو. طيب انا محتاجة هنا بقى خلاص اقفل الشكل بتاعي ده، 1 2 3 4، وهروح للمكان الاول اللي انا اشتغلت فيه غرزة حشو. طب انا شغلاها كده كده يا رندا في بداية السطر، خلاص ما حصلش حاجة. هنروح بقى لغرزة الحشو نفسها، ننزل تحت حرف الفي، نسحب الخيط من تحت حرف الفي ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة، وابتدي اسحب الخيط بالشكل ده، اسيب مسافة، وبعد كده ابتدي اقص واكمل ايه كل الخطوط اللي معايا بالشكل ده. دي بتكون الخطوة التانية للمفرش بتاعنا او بطانيتنا النهاردة. بتكون جميلة جدا جدا، من بقايا الخيوط تقدري تكوني بطاطين بيبي، وخصوصا البنات اللي بتعمل مشروعات صغيرة، يعني تقدري تكوني من بقايا الخيوط المتاحة عندك اللي هي طبعا بقايا خيوط جديدة، تعملي منها بطاطين وتنزلي تبيعيها، هتكون جميلة جدا في منتهى الجمال. هكمل الخط التاني بنفس الطريقة وارجع لكم نشوف الخطوة التانية ايه، التالتة ايه مع بعض. رجعت لكم تاني واشتغلت القطعة التانية، المرحلة اللي احنا اشتغلناها مع بعض، وكمان المرحلة اللي بعدها، علشان كمان نشوف هنبتدي نشبك في الوحدات التانية ازاي. زي ما قلنا مع بعض وبكرر كلامي تاني، اذا حابة ان انت تشغلي الشكل الخطوط دي بالعرض، فبتشغلي المربعات على اساس عرض المفرش بتاعك، بتشوفي عرضه قد ايه وبتشتغلي عدد المربعات اللي تكون على قد المفرش بالظبط بالعرض، وبعد كده بتبتدي تشبكي ايه بالارتفاع بقى، الخطوات بتشبكي لغايه ما توصلي لطول المفرش. اما العكس، لو حابه الخطوط دي تيجي بطول المفرش، فبتبتدي تشتغلي المربعات بطول المفرش، وبعد كده بتبتدي تشبكي الخطوط دي جنب بعضها زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. اخر حاجة طبعا زي ما احنا شايفين كنا شغلينها مع بعض، ان احنا قفلنا بمنزلقة في المكان اللي احنا ايه واقفين عنده ده. هرتفع سلسلة فوق غرزة الحشو الاولى، وطبعا معايا خيط البداية هنا، ابتدي بردك اخفيه معايا وانا شغال. هبتدي داخل غرزة الحشو، بدخل واضيف معايا كمان خيط البداية،
واسحب الخيط واخرج واشغل غرزة حشو. معايا حلقتين بسحب الخيط واخرج منهم هما الاتنين زي ما احنا شايفين. هلف الخيط على الابرة وابتدي فوق السلاسل الاربعة اشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود في نفس الفراغ كأني بكون زاوية مربع. 1 2 3 وناخد سلسلتين 1 2 وكمان 3 عمود في نفس الفراغ. 1 2 و3. طيب كده خلصنا ال4 سلسلة دول. بنشتغل في كل 4 سلسلة بنفس الطريقة 3 عمود سلسلتين 3 عمود. طيب انا عندي دلوقتي غرزة الحشو دي وسلسلتين وغرزة الحشو اللي بعدها بسيب الحشو من تحت السلسلتين بدخل هسحب الخيط وهخرج. معايا كده على الابرة حلقتين بسحب بغرزة حشو. هسحب الخيط واخرج من تحتهم بغرزة حشو. تاني برجع الف الخيط على الابرة وعلى الاربع سلاسل اللي بعدهم 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 2 سلسلة 1 2 كمان مرة 3 عمود 1 2 و3. نرجع تاني نكرر. هسيب الحشو واروح للسلسلتين اشغل فوقيهم غرزة حشو. الف الخيط على الابرة بسيب الحشو اللي بعدها فوق السلاسل الاربعة 3 عمود سلسلتين 3 عمود 1 2 3 1 2 سلسلة 1 2 3 عمود. طيب انا هنا ما عنديش سلسلتين يا رندا، انا كده وصلت خلاص لنهاية الخط. فوق غرزة الحشو زي ما ابتديت في غرزة حشو بختم فوق غرزة الحشو ايه اللي في الزاوية بغرزة حشو زي ما احنا شايفين. محتاجة اشتغل على ال4 سلسلة دول هي الحكاية 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة فوق ال4 سلسلة. 1 2 3 2 سلسلة 1 2 كمان 3 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3. خلصنا المكان بروح لغرزة الحشو اللي جنبي وبشغل غرزة حشو زيها فوقيها بالظبط. ومش بس يا بنات، على فكرة ممكن نكون من الوحدات دي او البقايا الخيوط. لو عندك بقايا خيوط قطن او اللي هي بقايا خيوط اللي هي رفيعة ممكن تكوني مفرش للترابيزة، مفرش لترابيزة السفرة او ترابيزة الانتريه. هيكون في منتهى الجمال وروعة وكله بهجة والوان حلوة جدا وجميلة. وببتدي هنا بقى ابتدي اكرر نفس الخط اللي انا عملته هنا. طيب انا محتاجة وانا بكرر محتاجة ان انا ابتدي اشبك الوحدات بتاعتي الخطوط دي مع بعضها. طب هعمل ايه؟ هجيب بقى الخط اللي انا اشتغلته اهو. طيب هبتدي اشتغل. انا بشتغل كام عمود؟ بشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود تمام، او 3 سلاسل يعني لو حابين تخلوهم 3 سلاسل مفيش مشكلة. 1 2 3. كنت باخد سلسلتين، لا هاخد سلسلة واحدة بس. وهجيب بقى الوحدة التانية بتاعتي اللي انا بشتغل اللي هي قصادي من ظهر الوحدة كده بنزل. دي المكان المربع ده قصاد المربع ده من تحت السلسلتين هنا بنزل اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وارجع تاني الف الخيط واروح لنفس فراغي هو اللي بشتغل فيه واشتغل 3 عمود تانيين. 1 2 3. خلصنا المكان ده بروح لسلسلتين وبشغل غرزة حشو. ارجع اشتغل 3 عمود 1 2 3 سلسلة. هروح بقى للمكان اللي بشبك فيه التاني اهو، بنزل من تحت السلسلتين. وعلى فكرة هنا ده ظهر الشغل، انا بنزل من عند ظهر الشغل يا بنات مش من وش الشغل. ظهر الشغل بنزل اسحب الخيط واخرج واشغل غرزة حشو والف الخيط تاني على الابرة وارجع تاني للمكان اللي انا فيه الوحدة اللي في ايدي. 1 2 3. هنا في السلسلتين فوقيهم بشغل غرزة حشو فوق السلاسل 4 3 عمود. 1 2 3 سلسلة واحدة بس. وهجيب الوحدة اللي قصادي تحت السلسلتين بشغل غرزة حشو وارجع تاني هنا اشتغل 3 عمود. 1 2 3. احنا كده خلاص خلصنا الخط بتاعنا. فوق غرزة الحشو الأخيرة بشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين كده. بصوا
ابتدت خلاص الخطوط تتشبك مع بعضها. قد ايه بيكون جميل ومميز وشكله رقيق جدا ومليان الوان مبهجة. نبتدي في المكان الاخير 3 عمود سلسلتين، 3 عمود، 1 2 3، 1 2 سلسلة كمان، 1 2 و3 عمود. وبنروح بقى لأول غرزة حشو اشتغلناها وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة، وبسحب بقى الخيط هنا واسيب منه 10 سنتي، وابتدي بعد كده ايه انضف الخيوط دي كلها بإبرة التنظيف بتاعتي زي ما احنا شايفين. وطبعا زي ما قلت لكم، اذا انت طبعا هتشتغلي بالطول هتعملي الطول الاول وتشبكي، هيكون الشكل جاي معاكي بالطول كده، كل الخطوط هتكون جايه بالطول كده. اما لو انت بتشتغلي بشكل عرضي بتعملي المقاسات بتاعتك على اساس العرض وتشتغلي بالشكل ده. وبتبتدي تكوني بقى بكل كميه الخيوط المتوفره عندك بكل الالوان، سواء انت عملتيها بترتيبه معينه او بدون ترتيبه. زي ما احنا شايفين انا حبيت ان احنا نشتغلها النهارده كده بدون اي ترتيب، علشان نتأكد بس ان احنا ممكن نشغل من اي بقايا خيوط موجودة عندنا من سمك واحد بحجم ابرة واحدة، نقدر نكون منتج حلو جدا وجميل. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله يسامر، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.